بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الفرقان، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد اختص الله تعالى شهر رمضان من بين سائر الشهور بأن اختاره الله لإنزال القرآن العظيم، والله تعالى يخلق ما يشاء ويختار. وقد ورد في السنة بأنه الشهر الذي كانت الكتب الإلهية تتنزل فيه على الأنبياء عليهم السلام. قال صلى الله عليه وسلم: أنزلت صحف إبراهيم عليه السلام في أول ليلة من رمضان، وأنزلت التوراة ل6 مضين من رمضان، والإنجيل ل13 خلت من رمضان، وأنزل القرآن ل24 خلت من رمضان. رواه أحمد. وتلاوة القرآن العظيم مستحبة في كل حين، فهي التجارة الرابحة، كما قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. لم لا؟ وكل حرف منه بحسنة، والحسنة ب10 أمثالها، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. إلا إن الإكثار منه في شهر رمضان كان هدي النبي صلى الله عليه وسلم وسلف هذه الأمة، فهو شهر نزوله. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. رواه البخاري. وقد ذكر ابن رجب رحمه الله وغيره أحوال السلف مع كتاب الله تعالى في رمضان، فقال: كان بعض السلف يختم في قيام رمضان في كل 3 ليال، وبعضهم في كل 7 منهم قتادة، وبعضهم في كل 10، وكان بعضهم يختم في ال10 الأواخر كل ليلة. وكان للشافعي في رمضان 60 ختمة يقرأها في غير الصلاة. وكان الإمام مالك إذا دخل رمضان نفر من قراءة الحديث ومجالسة أهل العلم وأقبل على تلاوة القرآن من المصحف. وكان سفيان الثوري إذا دخل رمضان ترك جميع العبادة وأقبل على تلاوة القرآن. وقد ذكر النووي رحمه الله شيئا من حال السلف في القرآن في رمضان، فقال: ينبغي أن يحافظ على تلاوته ويكثر منها. وكان السلف رضي الله عنهم لهم عادات مختلفة في قدر ما يختمون، فجاء عن بعضهم في كل 5، وعن بعضهم في كل 4، وعن كثيرين في كل 3، وعن بعضهم في كل 2 ليلة، وختم بعضهم في كل يوم وليلة ختمة. ومنهم من كان يختم في كل يوم وليلة 2 ختمة، ومنهم من ختم 8 ختمات، 4 بالليل و4 بالنهار. وهذه نماذج من حرص الأوائل رحمهم الله على تلاوة القرآن في شهر رمضان، والمقصد منها شحذ الهمم للتأسي بهم. فيا من رضيت بختمة واحدة أو 2 جاهد نفسك والحق بركب المشمرين التالين لكتاب ربهم، واجعل كل رمضان تدركه تزداد فيه عملا وتلاوة عما سبقه من رمضان، فلا تدري أتدرك رمضان القادم أم لا. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.